هنحرق نسخة ويندوز 10 على فلاشة بنظام الجي بي تي والام بي ار مع بعضها. الأداة اللي هنستخدمها النهاردة هي رفاس. احنا طبعا هنسيب لكم رابط التحميل في صندوق الوصف أسفل الفيديو. تمام، من الموقع الرسمي. هنفتح البرنامج اللي هو موجود هنا بالشكل ده. تمام يا شباب، ده اخر اصدار موجود على الموقع. ده وجه الواجهه بتاعته، وده شكله اللي هنشتغل عليه. اللي يهمنا في الموضوع ده هنا سيلكت والبارتيشن دي، الخانه دي بس. دي اهم حاجه بتهمنا، والفايل سيستم طبعا يعني. هنشتغل على الاول هنعمل سيلكت على اساس ان انا اختار نسخه الايزو بتاعتي. وانا هنا في حاجه ملحوظه عايز اتكلم فيها، انه لما اجي اختار نسخه الايزو من الجهاز، اذا كانت نسخه الايزو اكبر من 4 جيجا، يبقى انا هخلي الفايل سيستم دي. ثواني كده عشان بس تبقى الصوره واضحه معانا بشكل كامل. لو نسخه الايزو اللي انا بختارها دي اكبر من 4 جيجا، يبقى الفايل سيستم دي لازم تكون NTFS. طيب لو اقل، يبقى اختار فات 32. طبعا النسخة اللي عندي، انا عندي نسخة مجمعة 7 و8.1 و10 10. نسخة مجمعة، فانا دايما بحب اشتغل بيها عشان هي مجمعة. وانا عندي كمان نسخة فيها ويندوز 11، فانا هختار النسخة دي. هي حجمها يا جماعة 9 جيجا و45 تقريبا يعني. خلاص، انا حطيت النسخه الايزو على البرنامج. لو انا عايز اشتغل بالنظام البايوس اليو اي اف اي اللي هو ده يا جماعه، ده اللي هو نظام الجي بي تي ده مثلا، اللي هو النظام ده فقط. لو على الاجهزه اللي هي الحديثه اللي موجوده دلوقتي في السوق، انا عارف هاردي نظامه ايه، فانا بشتغل على طول مباشر على اليو اي اف اي. يبقى هو بيختار جي بي تي تلقائيا. طيب لو انا عايز اشتغل على الليجاسي اللي هو النظام ده، اللي هو اخترت الام بي ار، هيختار لي بايس يو اف اي ده او ده نظام اللي هو ليجاسي. تمام. طيب لو انا عايز اشتغل الاتنين مع بعض، يبقى انا هضغط من الكيبورد الت مع حرف الاي، وهنلاحظ تحت هنا يا جماعه ايه، الت مع حرف الاي اداني ايه، انيبلد. ده البايس انيبلد، هو قافل على الام بي ار. هنا بقى المفروض انه طبعا عشان الفلاشه هنا ما ظهرش فات 32. ليه؟ لانه اتفقنا قلنا ان الفلاشه على نسخه الايزو اكبر من 4 جيجا، فبالتالي ما ظهرش الفات 32. هضغط ستارت. هو كده بيطلع لي رساله تحذيريه بيقول لي انه كل الداتا اللي على الديفايس اللي هو على الفلاشه هيتم حذفها. هنقول له اوكي. هو كده خلاص يبدأ يحذف البارتيشن القديم وينسخ الملفات على الفلاشة. طبعا عشان بس نسخة الايزو كبيرة جدا فهتاخد وقت. هستأذنكم يكمل بس النسخ الملفات، ونرجع في نهاية الفيديو عشان بس الفيديو ما يكونش طويل وتملوا من الفيديو. كده يا جماعة احنا خلاص يعني الحرق على نهايته. هننتظر بس خلاص كده يخلص. بالفعل كده هو كده خلص وجاهز، الفلاشة جاهزة على العمل. اتمنى يكون الفيديو عجبكم ويكون لبى احتياجاتكم، وان شاء الله تكون المعلومات اللي موجودة فيه جديدة، مش منتشرة بشكل كبير، وتزيد من خبرات الناس اللي عندها خبرات سابقة في المجال، والناس المبتدئة تكون عرفتهم أو دخلتهم على بداية الطريق. شكرا لكم وتحياتي. محمد دسوقي في قناة مستر محمد دسوقي للمعلومات ودروس جديدة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.